الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. غفر الله لنا ولشيخنا ولوالدينا ولوالديه ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله: الحديث 29 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله عليه: تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وهذا الحديث صححه الألباني رحمه الله تعالى. وقوله: ألا أدلك على أبواب الخير؟ أبواب الخير مسائله وطرقه المؤدية إليه. وقوله عليه الصلاة والسلام: الصوم جنة، جنة بمعنى أنه وقاية، فهو يقي صاحبه في الدنيا من المعاصي ومن الشهوات الممنوعة في الصوم، وفي نفس الوقت يقي صاحبه في الآخرة من العقوبة والنار. قوله عليه الصلاة والسلام: والصدقة تطفئ الخطيئة، هذا هو الباب الثاني من أبواب الخير، الصدقة. والمراد بالخطيئة المعاصي، أي أنها تمحوها. وقوله عليه الصلاة والسلام: وصلاة الرجل في جوف الليل، هذا هو الباب الثالث من أبواب الخير، يعني أن صلاة الرجل في جوف الليل تطفئ الخطيئة. والمراد بجوف الليل وسط الليل، ويدل على أن الصدقة تكفر الذنوب. قول الله تعالى: إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم. وقوله عليه الصلاة والسلام: ثم تلا قوله تعالى، أو قول الصحابي رضي الله عنه: ثم تلا قوله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع، يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ هاتين الآيتين عند ذكره فضل صلاة الليل. وقوله تتجافى جنوبهم عن المضاجع، يعني أنهم لا ينامون، وكما جاء: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، فيكون نومهم قليلا. أما ترك النوم على الإطلاق فهذا غير مشروع وغير مطلوب. وفي الحديث أن دخول الجنة ليس جزاء للأعمال، بل برحمة الله عز وجل، ثم إن الأعمال سبب بعد رحمة الله تعالى لدخول الجنة. في هذا الحديث أن الأعمال سبب لدخول الجنة، كما قال تعالى بعد رحمة الله: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. وسبق معنا قبل قليل قول عليه الصلاة والسلام: لن يدخل الجنة أحد منكم بعمله. وقالوا: حتى أنت يا رسول؟ قال: حتى أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وفيه فضل الصحابة رضوان الله عليهم وحرصهم على السؤال على ما ينفعهم،
ومن ذلك سؤال معاذ هنا. وفيه أن المسلم ينبغي أن يلتفت إلى الجنة وإلى النار وأن يوليهما عناية خاصة. وفي الحديث أن دين الإسلام مبني على السهولة واليسر وإنه ليسير على من يسره الله عليه. وفيه أن التوفيق كله بيد الله، فمن يسر الله عليه الهداية اهتدى، ومن لم ييسر له الهداية فالمصيبة عليه عظيمة. فإن الله تعالى قال: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وفيه عظم مكانة أركان الإسلام الخمسة، وفيه أن العبادة حق خالص لله عز وجل، وفيه وجوب الصلوات الخمس فإنها ركن من أركان الدين، وكذلك إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. وفي الحديث أن الذنوب والمعاصي يكفرها الله بما يفعله الإنسان من الطاعات، ومن أعظمها الصدقات، وليس للكبائر كفارة إلا التوبة. وفيه دلالة على أنه عند قراءة الآية في أثناء الموعظة لا يقدم لها بأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، خصوصا إذا كان في وسط السورة كما فعل عليه الصلاة والسلام. وقوله يدعون ربهم خوفا وطمعا فيه فضيلة الدعاء. وفيه أن الفضيلة الكاملة والمنزلة العالية لمن يعبد الله عز وجل خوفا وطمعا، بين الرغبة والرهبة. وقوله عليه الصلاة والسلام رأس الأمر الإسلام، المراد بالإسلام الاستسلام لله بالعبودية، بحيث لا يصرف شيئا من العبودية لغير الله عز وجل. قوله عليه الصلاة والسلام ذروة سنامه، يعني أعلى ما فيه وأرفعه، وهو الجهاد. وقد استدل طائفة بهذا على أن الجهاد أفضل التطوعات، ولكن لا بد أن يلاحظ أن الجهاد له شروط وضوابط، فإن جاء بقتال لم يحقق فيه شروط الجهاد وضوابطه فإنه لا يدخل في حديث الباب ولا في غيره من النصوص الواردة ببيان فضل الجهاد وعظم مكانته. وقد رأى طائفة كثيرة من أهل العلم أن الجهاد لا يقتصر على جهاد القتال، بل أيضا جهاد النفس، فإنه يدخل في الجهاد، وأيضا الجهاد بنشر العلم وبثه في الأمة. قوله عليه الصلاة والسلام ألا أخبرك بملاك ذلك كله، أي الذي يجمع لك ذلك كله. وفي الحديث التعليم بواسطة الفعل والقول، فإنه صلى الله عليه وسلم أخذ بلسان نفسه وهذا فعل، ثم بعد ذلك تكلم وقال كف عليك لسانك. وفي الحديث دلالة على أن كف اللسان وضبطه وحبسه من أصول الخير، وأنه يجمع أنواعا كثيرة من الخير. قوله إلا حصائد ألسنتهم، أي جزاء الكلام المحرم وعقوباته. وفي الحديث فضيلة الأعمال المذكورة، وفيه دلالة على أنه ينبغي شغل الإنسان لسانه بالكلام الطيب. وفيه دلالة أيضا وفيه أن ظاهر الحديث يدل على أن أكثر ما يدخل الناس به النار هو النطق بألسنتهم، وذلك لأنه قد يتكلم الإنسان بالكفر والشرك وبالسب وغير ذلك مما يغضب الله تبارك وتعالى. وقد جاء في الحديث إن الرجل ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد مما بين المشرق والمغرب، ومعناه عند البخاري. وفي الحديث جواز إطلاق القول الذي لا يقصد الإنسان حقيقته وظاهره، فإنه قال ثكلتك أمك، ومعناه فقدتك أمك، وهو لا يقصد هذا ولا يعني، لكن من الألفاظ الدارجة على ألسن الناس فتطلق ولا يقصد المعنى. وفيه أن أهل النار قد يكبون في النار على وجوههم،
وهذا فيه كمال الإهانة لهم، وذلك لأن الوجه هو محل الإكرام. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث 30 عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني في سننه وغيره. وهذا الحديث حسن بشواهده. وهذا الحديث جاء تقسيم الأحكام فيه إلى 4: فرائض ومحارم. والفرائض هي المفروضات والواجبات، والمحارم هي محرمات والمنهيات، أو المحارم هي المحرمات والمعاصي، والحدود هي المنهيات، والمسكوت عنها ما لم يحرم ولم يمنع منه، مسكوت عنه لم يحرم ولم يمنع منه. وفي الحديث دلالة على أن ما لم يرد له حكم في الشرع فالأصل إباحته، لا يحرم على الناس شيء لم يحرمه الله ولا رسوله صلى الله عليه وسلم، بل الأصل فيما لم يرد فيه حكم في شريعة الله الأصل إباحته. وفي الحديث إثبات أن الله عز وجل رحيم بعباده، وأن الشرع الإسلامي رحمة بالخلق، وفيه نفي النسيان عن الله عز وجل، وقد قال سبحانه: وما كان ربك نسيا. وفي الحديث أن مما يحذر منه الكلام في الأمور الغيبية، بحيث ما جاء الشرع به أثبتناه على وفق ما جاء به الشرع، وأما الكيفيات التي لم يرد بها الشرع فلا ينبغي أن نتحدث عنها. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث 31 عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. وحسنه العراقي والألباني، وله شواهد ترتقي به، وإن كان ابن حجر قد ضعفه. في هذا الحديث من الفوائد الترغيب في الزهد، وقد اشتمل على أمرين: الأمر الأول الزهد في الدنيا، والأمر الثاني الزهد فيما عند الناس. والمراد بالزهد الرغبة عنه. والزهد في الدنيا قد ورد إشارات تتضمن مدحه، منها قوله تعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقوله عز وجل: تريدون عرض الحياة الدنيا والله يريد الآخرة. وقال عز وجل: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. والزهد هو الرضا عن الله عز وجل وقطع التعلق بالمخلوق. وليس المراد بالزهد ترك التكسب، لأن الله عز وجل قد امتن بذلك وأمر به في مثل قوله: وفي السماء رزقكم وما توعدون، ومثل قوله: فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. من هنا نجد في الآيات القرآنية مدح الذين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. وقد فسر بعضهم الزهد بقصر الأمل،
وفسره آخرون بمحبة الله ومحبة لقائه وعدم التعلق بالدنيا. مسألة أيها الإخوة، أما من استمتع بالحياة الدنيا واستعمل الطيبات في الدنيا يطلب بذلك إرضاء الله عز وجل والتقوي بهذه الطيبات على طاعة الله، فهذا مأجور مثاب، بل يعتبر من الزاهدين، لأن الله جل وعلا قال: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. والنبي صلى الله عليه وسلم قد جاء عنه أنه قال: مالي وما للدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. والذي يستمتع بالمباحات التي تعينه على طاعة الله عز وجل فإنه لا يفعلها إلا لأن الله قد أحلها له، فهو ممتثل لأمر الله عز وجل. وفيه نهي عن تعلق القلب بالدنيا، ونهي عن أن يكون مقصود العبد الدنيا فقط. وقد جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يدل على أن الإنسان يستمتع بالحياة ويستعين بها على طاعة الله عز وجل، قوله عليه الصلاة والسلام: حبب إلي من الدنيا النساء والطيب وجعل قرة عيني في الصلاة. فإذا نوى بتناول الشهوات المباحة التقوي على طاعة الله كانت شهواته له طاعة يثاب عليها. وفي الحديث من الفوائد أيضا إثبات صفة المحبة لله عز وجل. القسم الثاني مما اشتمل عليه الحديث مما ورد في قوله: وازهد فيما أيدي الناس، وازهد فيما في أيدي الناس. والزهد فيما في أيدي الناس ألا يتعلق القلب بما في أيدي الآخرين، ويتضمن هذا عدم سؤال الآخرين بشيء من أموالهم من أجل حاجة النفس. وقد تكاثرت الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم للأمر بالاستعفاف عن مسألة الناس وعدم إظهار الاحتياج إليهم والاستغناء عما في أيدي الآخرين. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا، فأسقط أبا سعيد وله طرق يقوي بعضها بعضا. وكما قال وله طرق يقوي بعضها بعضا، فقد صححه الألباني عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه وأرضاه. ومعناه لا إضرار بالنفس ولا بالآخرين، لا إضرار بالنفس ولا بالآخرين. وقد أخذ العلماء منه قواعد فقهية كبرى من هذا الحديث، أخذوا منه قواعد فقهية كبرى. من هذه القواعد أن الأمور بمقاصدها. القاعدة الثانية: اليقين لا يزول بالشك. القاعدة الثالثة الأولى: الأمور بمقاصدها. الثانية: اليقين لا يزول بالشك أو لا يزول بالشك. القاعدة الثالثة: المشقة تجلب التيسير. القاعدة التي تليها: لا ضرر ولا ضرار، ويساويها: الضرر يزال. والقاعدة التي تليها: العادة محكمة، ويساويها: المعروف عرفا كالمشروط شرطا. ومن
العادة محكمة، المعروف عرفا كالمشروط شرطا هي نفسها. ومن أمثلة ما وقع النهي فيه عن الإضرار بالآخرين الإضرار في الوصايا، ومن ذلك قوله تعالى: من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار. ومن ذلك أيضا ما يتعلق بالأحوال الأسرية، فقد نهى الشرع عن إضرار أحد الزوجين بالآخر. ومن ذلك من أمثلة ذلك أن يمسك الإنسان بزوجته من أجل أن يلحق الضرر بها، قال تعالى: فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. وهكذا أيضا نهى الشرع عن الإضرار بالوالدة أو بالرضيع في الرضاعة، قال تعالى: لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. ومن أمثلتها أيضا أن يحدث في ملكه، من أمثلة الضرر أن يحدث في ملكه ما يضر بملك جاره، كأن يضع في أرضه محلا للدواجن تخرج منه رائحة قوية مؤذية، أو أن يضع الغنم فيها، أو أن يضع الأسمدة فيها، أو أن يضع أي أمر يؤذي جاره، فهذا يدخل في هذا الجانب أنه لا ضرر ولا ضرار، والضرر يزال. ومما يكون من صور نفي الضرر الوارد في الحديث ما ورد في الأحاديث الكثيرة من جعل الماء والكلأ والنار أمورا مشتركة بين الناس، في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: المسلمون شركاء في ثلاث، في الكلأ والماء والنار، حتى لا يلحق الضرر بالناس. ولذلك ذهب أكثر العلماء إلى أنه لا يجوز للإنسان أن يمنع فضل الماء الجاري والنابع، الجاري والنابع. أما ما يكون في الممتلكات الخاصة فهذا خاص بأصحابه، سواء كان كلأ أو ماء أو نارا. أما إذا كان فائض عن حاجته، أو قد يكون جاريا أو قد يكون نابعا، فلا يجوز ولا ينبغي له أن يمنعه، بل ورد في ذلك حديث فيه وعيد شديد. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 33 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين. لفظ الحديث في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى ناس دماء رجال وأموالهم، ولكن اليمين على المدعى عليه. وفي الصحيحين أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للمدعي: شاهداك أو يمينه. وفي الحديث أيضا: وقوله هنا لو يعطى، المعطي هنا هو القاضي والحاكم ومن ينفذ أحكام القضاة، والمصلح أيضا إذا أصلح بين الناس. في الحديث من الفوائد أنه لا ينبغي الوثوق بقول كل قائل، لأن بعض الناس قد تأتيه الشبهات فيدعي أموال الآخرين، أو يكون ضعيف الإيمان، ومن ثم لا يتورع عن المطالبة بأموال الآخرين. وابن المنذر رحمه الله تعالى يقول: أجمع أهل العلم على أن البينة على المدعي واليمين على المدعى عليه، وفيه إثبات الدعوى وقبول القاضي لها إذا كانت في الأموال أو كانت في الدماء أو ما يدخل فيها. وفيه أن الدعوى لا بد أن تكون موجهة إلى مدعى عليه معين. وفيه أن الدعوى لا تقبل عند القاضي إلا أن تكون مقدمة ممن له شخصية، سواء كانت حقيقية أو اعتبارية. وفيها أن من مقاصد الشرع حماية أموال الناس ودمائهم. وفي الحديث أن البينة على المدعي، وأن اليمين يطالب بها المدعى عليه. والبينة قصرها بعضهم على الشهادة، شهادة الشهود، والصحيح أنها شهادة الشهود أو كل ما يبين الحق أو يوضحه، أو تكون قرائن قاطعة
باستحقاقه لهذا. وفيه أن الأصل أن البينة تكون على المدعي. وفيه مسألة: لو جاء المدعي بشاهد واحد فإنه تؤخذ يمينه مع الشاهد، لما ورد في حديث أبي هريرة وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى بالشاهد واليمين. أنا أحاول أن نختصر لأن بقي عندنا أحاديث كثيرة، لعلنا ننهي 40 فأمدانا نتم 50 إن شاء الله، ولا أخذناها نص الحديث فقط. نعم. أحسن الله إليكم. وإليك. قال المصنف رحمه الله: الحديث 34 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. في الحديث من الفوائد وجوب إنكار المنكر، وأن إنكار المنكرات هذا من الأعمال الصالحة ومن خصال الإيمان. وفيه أن إنكار المنكر مقيد بالقدرة والاستطاعة، وهذا في الإنكار باليد، القدرة والاستطاعة باليد. أما اللسان فإنه يستطيعه كل أحد في الغالب، وأما الإنكار بالقلب فهو واجب على كل أحد، ولا يعذر منه أحد من الخلق كائنا من كان. استثنى جماعة من العلماء من حديث الباب ما يكون من الأئمة والولاة من المنكرات، واستدلوا على ذلك بما ورد من النصوص الآمرة بالصبر على جور الأئمة. ولكن ينبغي أن نفرق بين شيئين: الشيء الأول أن تغيير ما لدى الأئمة باليد بواسطة السيف والسلاح فمثل هذا منكر ولا يجوز، وهو من أنواع المعاصي، ومما يدخل في قول النبي صلى الله عليه وسلم: من أتاكم وأمركم جميع يريد أن يفرق كلمتكم فاقتلوه كائنا من كان. وقد ورد في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تسمع وتطيع للأمير وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك فاسمع وأطع. وقال: من رأى من أميره شيئا يكرهه فليصبر، فإنه من فارق الجماعة شبرا فمات فميتة جاهلية. الشيء الثاني نصح الولاة بالحسنى والأسلوب الحكيم، فهذا من الأمور المشروعة، كما في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة، قال بعد ذلك: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، فإيصال كلمة الحق إليهم مع رعاية مكانتهم وحفظ قدرهم. وفي الحديث أن الإنكار متعلق بالرؤية والمشاهدة أو اليقين، لقوله عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا. وقد أمر الله تبارك وتعالى بجعل طائفة خاصة تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر، فقال عز وجل: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقوله هنا المنكر المراد به ما أنكرته الشريعة ونهت عنه. وفي الحديث أن إنكار المنكر على مراتب، أعلاها الإنكار باليد أخذا من قوله فليغيره بيده، يعني ليزل ذلك المنكر بواسطة اليد. وجمهور العلماء على أن التغيير باليد يكون لصاحب الولاية كالوالد والإمام ونوابه والقضاة وغيرهم، وأن من وجد منكرا فلا يغيره بيده حتى يستأذن من صاحب الولاية. التغيير باليد قد يكون أحيانا يستطيع الإنسان كما ذكرنا في أهل بيته مع زملائه، فيما يستطيع الإنسان،
فيما هو في قدرته وفي إمكانه. أما ما كان من سلطة ولي الأمر أو نوابه كالهيئات أو الشرط أو القضاء أو غيرهم فهذا ليس إلا لهم، لكن الإنكار باللسان يبقى مع الإنسان، والإنكار بالقلب أيضا، ويراعي في ذلك الحكمة ويراعي في ذلك الرفق والكلام الحسن، وقولوا للناس حسنا. وأما الإنكار الثاني وهو الإنكار باللسان فهذه وظيفة كل مسلم ممن يكون عالما، فلا بد في الإنكار اللساني أن يكون هناك علم، والعلم يشمل عدة أمور، أولها أن يعلم الآمر بالمعروف أن هذا الفعل منكر، والثاني أن يتحقق من فاعل هذا المنكر أن لا يوجد لديه سبب يقتضي إباحة هذا المنكر في حقه. كيف يكون المنكر مباح في حقه؟ ممكن جهل، ضرورة، الضرورة واحد شرب خمر ضرورة، كيف؟ ليس عنده إلا هذا الخمر، ما عنده شيء، إما يموت وإلا يشرب الخمر، هل هذا منكر بالنسبة له؟ لا، ليس بمنكر. والثالث من الشروط أن يتيقن أن ذلك الفاعل قد فعل هذا المنكر حقيقة. ومن المسائل أيضا أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لا بد أن يقصد فيه الإنسان إرضاء رب العالمين والحصول على الأجر والخوف من العقاب المترتب على ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وحينئذ لا يفعل الإنسان هذه الأمور انتصارا لنفسه، ومن ثم أيضا يحرص على الرفق في الإنكار لأنه بذلك يرضي رب العالمين. إذن يقصد وجه الله عز وجل وإرضاء الله تبارك وتعالى ودرء العقوبة عن نفسه وعن المجتمع. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث 35 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره 3 مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. اشتمل هذا الحديث على النهي عن عدد من الخصال، وهي خصال ذميمة. الخصلة الأولى الحسد، والمراد به تمني زوال النعمة عن المحسود، سواء كان أمرا قلبيا أو أمرا فعليا، يعني الحسد سواء كان فعلي أو قلبي. جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا حسد إلا في 2: رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. ولا يقصد بهذا تمني زوال النعمة، إنما يقصد به الغبطة، يعني يتمنى الإنسان أن يكون حافظا للقرآن أو عنده مال فيكسب الأجر في قراءة القرآن والقيام به، وأيضا في نفقة هذا المال. الخصلة الثانية من الخصال التي وردت في هذا الحديث مما ينهى عنه النجش، وهو أن يزيد في ثمن السلعة من لا يريد شراءها، وقد ورد النهي عن النجش كما جاء في الحديث الصحيح. والخصلة الثالثة مما ورد الحديث بالنهي عنه قوله: ولا تباغضوا، فنهى الله عن التباغض لأن المؤمنون إخوة، إنما المؤمنون إخوة، والذي ينبغي أن يكونوا على محبة ومودة وتآلف وتراحم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. فالأخوة الإيمانية تزيل هذا التباغض.
والله عز وجل قد قال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. أيضا ينبغي ملاحظة أن الاختلاف في المسائل العلمية بين الفقهاء وأتباعهم لا يوجب تباغضا ولا تدابرا ولا تؤدي إلى أن يبغي بعضهم على بعض ولا أن يتكلم بعضهم في عرض بعضهم الآخر. هذا حنفي وهذا مالكي وهذا شافعي وهذا المذاهب كلها، فالواجب كلهم يتبعون كتاب الله وسنة نبيه عليه الصلاة والسلام، وكل إمام من الأئمة يرجو أن يصيب الحق والصواب، وكل منهم يتخلى عن رأيه. وثبت عن كل إمام من أئمة المذاهب الأربعة أنه يقول: إذا ثبت الحديث فهو مذهبي، واضربوا بكلامي عرض الحائط. نعم. فإذا حصلت الخلافات المذهبية الخفيفة اليسيرة التي تقع بين بعض الناس لا ينبغي التشديد فيها، يعني تجد بعض الناس يشدد في مسائل فيها اختلافات بين المذاهب الأربعة، تحريك الأصبع أو وضع بعد الركوع اليدين على الصدر أو غيرها مما يكون أكبر من ذلك أو أصغر، يسع الخلاف فيها. ينبغي أن يلاحظ أن الإمام قد يقول قول ويجتهد فيه ويخالف حديثا لأن الحديث لم يبلغه، فهو مأجور على هذا الاجتهاد، هو مأجور. لكن لا ينبغي لأتباعه إذا بلغهم الحديث أن يبقوا على رأي الإمام، بل يجب عليهم أن يذهبوا إلى اتباع الدليل. والخصلة الرابعة المذكورة في الحديث قوله: ولا تدابروا. والدبر هو قفا الإنسان، وهو مأخوذ من أن يولي الرجل صاحبه دبره ويعرض عنه بوجهه، وهذا هو التقاطع. وقد جاء في الحديث: لا يحل لامرئ مسلم أن يهجر أخاه فوق 3 يلتقيان فيصد هذا ويصد هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. والله جل وعلا يقول عند التنازع والاختلاف: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. الخصلة الخامسة مما جاء في الحديث قوله: ولا يبع بعضكم على بيع بعض. والمراد إذا كان هناك بيع بين اثنين فلا ينبغي أن يدخل شخص ثالث فيما بينهما، لا يقول عندي سلعة أفضل وأرخص وهكذا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع المؤمن على بيع أخيه ولا يخطب على خطبة أخيه. والتوجيه الذي بعده: وكونوا عباد الله إخوانا. بعد أن نهى عن هذه القضايا التناجش والتباغض والتحاسد، نهى عنها، فبين أنهم إذا تركوا التحاسد والتناجش والتباغض والتدابر وبيع بعضهم على بعض كانوا إخوانا. وفيه إشارة للحكمة التي من أجلها نهي عن الخصال السابقة، وكل فعل ينافي الأخوة فإنه ينهى عنه. لم ينهى عن هذه القضايا إلا لإزالة الضغناء والتحاسد والشحناء بين الناس، لأن هذه توقع البغضاء والتشاحن بين الناس. الخصلة السابعة قوله: المسلم أخو المسلم، وهي تؤكد الجملة السابقة، وفيها إثبات عقيدة الولاء بين أهل الإسلام بأن يعين بعضهم بعضا ويقوم بعضهم بحوائج البعض الآخر. الخصلة الثامنة في قوله: لا يظلمه، يعني لا يجوز للمسلم أن يأخذ مالا لغيره بدون إذن مالكه، ولا يستحل شيئا من حقوقه سواء كانت مالية أو معنوية، فلا يظلمه في مال ولا عرض ولا دم ولا غيره. التوجيه التاسع قوله عليه الصلاة والسلام: ولا يخذله. المراد بهذا ألا يترك المؤمن نصرة أخيه المؤمن
في المواطن التي يحتاج فيها إلى النصرة. وقد ورد في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قالوا: يا رسول الله، هذا ننصره مظلوما، فكيف ننصره ظالما؟ فقال: تأخذ فوق يديه أو تحجزه عن الظلم. تأخذ فوق يديه يعني تحجزه عن الظلم وتردع عن الظلم. التوجيه العاشر قوله: ولا يكذبه. هذا بمعنى أنه لا يتكلم معه بكلام يخالف الواقع، يعني قل الكلام الحق له وأنت تتكلم معه. التوجيه الحادي عشر قوله: ولا يحقره. فلا يجوز للمسلم أن يحقر أخاه المسلم، فإن الله جل وعلا قال: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. وجاء في الحديث: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره 3 مرات. وفيه بيان أن التقوى محلها وأصلها القلب، فلا يطلع أحد على هذا إلا الله عز وجل. وفي الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وأصل التقوى يكون في القلب، والله جل وعلا يقول: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. والله جل وعلا يقول: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. والتوجيه الثاني عشر في هذا الحديث قول النبي صلى الله عليه وسلم: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، يعني يكفي المسلم صفة سيئة أن يحقر أخاه المسلم، فلعله عند الله خير منه، ولربما عنده من الخصال السيئة ما هو أكثر منه، ولربما أن إعجابه بنفسه أو بما عنده يحبط عمله. ولهذا جاء في الحديث: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. ثم قال صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. وهذا يدل على تحريم الاعتداء على الدماء وعلى الأموال وعلى غيرها. تحريم الدماء بالقتل أو القطع أو الجرح، جرح الأبدان أو غيرها. وأيضا تحريم الاعتداء على الأموال بالسرقة أو النهب أو غير ذلك. والاعتداء على الأعراض بالكلام بالسب بالشتم أو القذف أو غير ذلك. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. نعم. أحسن الله إليك. قال المصنف رحمه الله: الحديث 36 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده، ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. قوله عليه الصلاة والسلام: من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. الكربة الشدة العظيمة التي توقع صاحبها في الكرب والضيق. والتنفيس للكربة يكون بتخفيفها أو إبعادها. وفي الحديث أن الجزاء من جنس العمل، فجزاء التنفيس تنفيس وجزاء التفريج تفريج. وقوله عليه الصلاة والسلام كربة من كرب يوم القيامة
هذا في تنفيس الكرب، بينما في التيسير على المعسر وستر المسلم قال في الدنيا والآخرة. وقوله عليه الصلاة والسلام ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، يدل على أن الإعسار قد يحصل في الآخرة، وقد وصف الله يوم القيامة بقوله فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير، وقال عز وجل وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويكون التيسير على المعسر إما بإنظاره أو وإنظاره إذا لم يكن واجدا واجب، هذا من الواجبات، إنظار المعسر واجب. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. ومن أنواع التيسير على المعسر التخفيف عنه والوضع عنه أو المسامحة أو إعانته. في الحديث أنه كان تاجر يداين الناس فإذا رأى معسرا قال لفتيانه تجاوزوا عنه لعل الله أن يتجاوز عنا فتجاوز الله عنه. نسأل الله أن يتجاوز عنا وعنكم. قوله عليه الصلاة والسلام ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، هذا فيه الترغيب في ستر معايب الآخرين، ومن أعظم ذلك ستر الإنسان على نفسه، فلا يفضح المرء نفسه بإعلام الآخرين، كما ذكرنا قبل قليل أنه يبيت في ستر الله فيصبح ويفضح نفسه، يكون يعصي الله عز وجل في الليل ثم يصبح ويفضح نفسه، نعوذ بالله من ذلك. فالستر على العصاة أو على من أخطأ أو من زل أمر مطلوب. أما من كان من الفساق الفجار المعلنين بمعاصيهم فمثل هذا يحسن بالمؤمنين أن ينكروا فعله. وقوله صلى الله عليه وسلم والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، عون الله للعبد أن ييسر له أموره ويسهل عليه أحواله. ثم قال صلى الله عليه وسلم ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. أسأل الله بفضله أن يجعلنا وإياكم منهم. سلوك الطريق لالتماس العلم يدخل فيه الذهاب في الطرق الحقيقية بواسطة المشي على الأقدام، الذهاب إلى مجالس العلم، الذهاب بالسيارات، مراجعة العلم أو الدخول إلى العلم عن طريق حلقات العلم الموجودة في الإنترنت أو غيرها، هذه كلها من سلوك الطريق إلى العلم. والعلم طريق يوصل إلى الجنة، وكونه طريقا يوصل إلى الجنة من ثلاثة أمور: أولا لأن العلم عبادة وسبب من أسباب دخول الجنة. الثاني أن العلم يوضح طرق العبادة والتقرب لله عز وجل، فمن ثم يتمكن الإنسان من تطبيق علمه فيكون ذلك سببا لدخول الجنة. الأمر الثالث أن طلب العلم فضيلة وعبادة وقربة، ومن خصائص الحسنات أنه يجر بعضها بعضا كما قال تعالى ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حول نقص العلم والعلماء: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا، والله المستعان. في الحديث أيضا أنه ينبغي الإسراع في طلب العلم وإدراكه. وقوله صلى الله عليه وسلم ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. وهذا يدل على استحباب الجلوس في المساجد لتلاوة القرآن ومدارسته والاجتماع على ذلك،
وأيضا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وفي الحديث مشروعية الاجتماع لقراءة القرآن، وفيه أن السكينة تنزل بقراءة القرآن على هذا الوجه، والمراد بالسكينة طمأنينة القلب والنفس والانشراح والسرور. وفي الحديث أن القرآن سبب لنزول الرحمة، وقوله عليه الصلاة والسلام: غشيتهم الرحمة، أي أحاطت بهم من كل جانب. وفيه تسخير الملائكة لنفع بني آدم وحفظهم، وفيه إثبات عمل الملائكة عليهم السلام ووجودهم. قوله عليه الصلاة والسلام: وذكرهم الله في من عنده، يعني أن الله عز وجل يذكر هؤلاء التالين عنده. وذكر الله لعباده المؤمنين فائدة وخير ونفع، ويترتب عليه حصول الخيرات لهم في الدنيا والآخرة. قوله عليه الصلاة والسلام: ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه، معناه أن العلم المنتج هو الذي يبلغ بالعبد الدرجات العلى في الآخرة، كما قال عز وجل: تلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. وقال سبحانه: ولكل درجات مما عملوا. وفي الحديث أن النسب لا ينفع صاحبه إذا لم يكن معه عمل صالح. الأنساب لا تغني شيئا، لا يرفع الإنسان إلا إيمانه وعمله الصالح. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. قوله عليه الصلاة والسلام: كتبها عنده، أي عند الله، وفيه رفعة المنزلة. وقوله كتبها الله له حسنة كاملة للتأكيد وشدة الاعتناء بها. وقال في السيئة التي هم بها فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. السيئة التي هم بها فلم يعملها فأكدها بكاملة. وإن عملها كتبها سيئة واحدة فأكد تقييدها بواحدة ولم يؤكدها بكاملة، فلله الحمد والمنة سبحانه لا نحصي ثناء عليه. في هذا الحديث من الفوائد أن وظيفة الأنبياء وأتباعهم من العلماء هي الدعوة إلى الله عز وجل، وهي وظيفة عظيمة لها أجر كبير. وفيه إثبات الأحاديث القدسية وأنها ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم حيث يرويها عن ربه عز وجل. وفيه أن الله كتب الحسنات والسيئات، والهم بها على أنواع. عمل الحسنات فهنا تضاعف الحسنة ب10 أمثالها إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وقد جاءت الأدلة عليها كثيرة، مثل قول الله عز وجل: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وفي حديث النبي صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة 10 أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. والله تعالى يقول: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. مضاعفة الحسنات زيادة على 10 تكون بأسباب متعددة، منها حسن الإسلام، ومنها كمال الإخلاص، ومنها فضل العمل في نفسه وعظم الحاجة إليه،
ومنها فضيلة المكان، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. أيضا فرضية العمل المفروض يفوق النافلة، كما جاء: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. ومنها عظم الزمان، كما جاء في الحديث: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. وأيضا فضل العامل، كما جاء أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا أصحابي، فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. وعمل السيئات، فتكتب السيئة بمثلها من غير مضاعفة، كما قال تعالى: ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. مع أن السيئة قد تعظم أحيانا، فمن ذلك من تعظيم السيئات شرف الزمان أو شرف المكان، كما قال الله عز وجل: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. أو نوع السيئة، فالكذب على النبي صلى الله عليه وسلم ليس كالكذب على غيره عليه الصلاة والسلام. وكذلك غيبة العلماء ليست كغيبة غيرهم. والزنا بحليلة الجار ليس كالزنا بغيرها، وإن كان كله أمر عظيم وخطير. وزوجة المجاهد أعظم من الزنا في غيرهن. والهم بالحسنات تكتب له مع الجزم إذا لم يعملها، فإنه إذا جزم بها ولم يعملها كتبت له حسنة كاملة. وكما ورد الهم بالسيئة: إن هم بها ثم تركها كتبت حسنة، وإن هم بها وتركها لنظر الناس إليه فقد يأثم، وإن هم بالسيئة وهو عازم على فعلها وحصل أسبابها ولم يتمكن منها، فقال جمهور العلماء على أنه يأثم وتكتب عليه سيئة، بدليل: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قالوا: يا رسول الله، هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه، إذن كان عازما. وفي الحديث من الفوائد إثبات كتابة الحسنات والسيئات وقوعا وثوابا وعقابا، وفيه أن الله عز وجل يعتني بالخلق ويراقبهم ويطلع على أعمالهم. وفيه فضل الله عز وجل ولطفه وإحسانه، أن من هم بالحسنة ولم يعملها فإن الله يكتبها حسنة كاملة. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 38 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. في هذا الحديث إثبات صفة القول لله عز وجل، وأنه من أفعاله سبحانه وتعالى، متى شاء تكلم كما يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. قوله من عادى لي، المعاداة إيجاد العداوة بالخصومة أو الإعراض أو بعدم المحبة أو البغض. وفيه إثبات موالاة المؤمنين بعضهم لبعض، خصوصا لأهل العلم والعمل الصالح. وفي الحديث أن لله تعالى أولياء هم أهل التقوى والإيمان، بدليل قول الله عز وجل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وفي الحديث أن معاداة أولياء الله من كبائر الذنوب، لقوله:
فقد آذنته بالحرب، أي أعلمته بأنني محارب له. فأولياء الله تجب موالاتهم وتحرم معاداتهم، كما أن أعداءه تجب معاداتهم وتحرم موالاتهم. وفي الحديث أن الأولياء ينقسمون إلى قسمين: القسم الأول من تقرب إلى الله بأداء الفرائض دون غيرها، بفعل الواجبات وترك المحرمات. والقسم الثاني من تقرب إلى الله بالفرائض والنوافل. وفي الحديث أن الولاية لا تحصل إلا بطاعة الله عز وجل بفعل الواجبات وترك المحرمات والتقرب بالنوافل. وفيه أن أوامر الله تنقسم إلى قسمين: فرائض ونوافل. وفيه أن الأعمال الصالحة تقرب إلى الله عز وجل وتزيد درجة العبد عند ربه. وفيه تفاضل الأعمال، فبعضها أفضل وأحب إلى الله عز وجل من بعضها الآخر. وفي الحديث الترغيب في كثرة النوافل: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. وفيه أن كثرة النوافل سبب لمحبة الله عز وجل. وفيه أن الله عز وجل يحفظ أولياءه، فيحفظ سمعهم وأبصارهم وأيديهم وأرجلهم عن المعاصي. وفيه أن الله عز وجل إذا أحب عبدا أجاب مسألته وأعطاه مسألته. ورد في بعض الروايات قول الله عز وجل في الحديث القدسي: وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. نسأل الله عز وجل أن يحسن لنا ولكم الخاتمة، وأن يخفف عنا وعنكم في الدنيا والآخرة. مفارقة الروح الجسد شديدة، ولشدتها على الإنسان فإن الله عز وجل ذكر هذه القضية رأفة بالعبد ورحمة به، لأنه يحبه ويحب أن لا يقع عليه شيء من الشدة. نعم. الحديث 39. الحديث 39 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وصححه الألباني. وقد ورد في عدد من النصوص ما يدل على ما جاء في حديث نبينا صلى الله عليه وسلم. ففي قول الله عز وجل: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. وقوله عز وجل: وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم. والمراد بالخطأ أن يقصد الإنسان بفعله شيئا فينتج عن فعله شيء لا يقصده. وكذلك النسيان يدل عليه قول الله عز وجل: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. والنسيان ما يذهل عنه ولا يستحضره عند فعله. أما الإكراه فقد وردت النصوص برفع الإثم عن المكره، كقول الله عز وجل: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. وفي الحديث أن من فعل شيئا من المحظورات والمحرمات ناسيا أو جاهلا أو مكرها فإنه حينئذ لا يلحقه الإثم. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 40 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي وقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. في هذا الحديث جواز أخذ الإنسان بمنكب غيره ومسك كتفه، وأنه لا حرج على الإنسان فيه. وفيه حسن تعليم النبي صلى الله عليه وسلم حيث أمسك طرف الكتف من ابن عمر من أجل أن يكون ذلك سببا في حضور قلبه وانتباهه للمتكلم.
وفيه قصر أمل المؤمن في الدنيا، فإن المؤمن لا ينبغي أن يتخذ الدنيا وطنا ومسكنا يطمئن إليه. وقوله خذ من صحتك لسقمك، السقم هو المرض، ومن حياتك لموتك، يعني اغتنم الأعمال الصالحة في حال الصحة بحيث لا يحول بينك وبينها المرض، وفي حال الحياة قبل أن يحول بينك وبينها الموت. وقد جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وجاء في صحيح مسلم بادروا بالأعمال ستا الدجال والدخان ودابة الأرض وطلوع الشمس من مغربها وأمر العامة وخويصة أحدكم. أما خاصة الإنسان فالمراد بها فقره وغناه ومرضه وهرمه وموته، مما ورد قبل قليل. فالواجب علينا أيها الإخوة أن نبادر بالأعمال الصالحة وأن نستزيد منها، وأن ننفق من أموالنا تقربا إلى الله تبارك وتعالى. فالله تبارك وتعالى قال: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. فعلى المسلم أن يغتنم ما بقي من عمره. نعم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 41 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. وهذا الحديث أيها الإخوة بعض العلماء يضعفه وبعضهم يصححه، ويؤيد هذا الحديث قول الله عز وجل: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقول الله عز وجل: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وفي قوله لا يؤمن أحدكم يعني الإيمان الكامل. وإذا تأمل الإنسان جميع المعاصي وجد أنها تنشأ من تقديم الهوى على ما يحبه الله ورسوله. ولهذا قال الله عز وجل عن المشركين: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. والله تبارك وتعالى قال: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وفيه أنه يجب على الإنسان أن ينظر في أدلة المسائل قبل أن يكون له فيها رأي فيستدل أولا، ثم بعد ذلك يكون له رأي أو يحكم في هذه المسائل. نعم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 42 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وصححه الألباني. قوله تبارك وتعالى: غفرت لك على ما كان منك، المغفرة ستر الذنب والتجاوز عنها. قوله تعالى: ولا أبالي يعني من التقصير وعظم الذنوب، ولا أبالي يعني لا أهتم بذلك. ومما يتحصل به العبد على مغفرة الذنوب أمور، منها الدعاء مع الرجاء، وقال: ربكم ادعوني أستجب لكم. والسبب الثاني من الأسباب التي تحصل بها المغفرة الاستغفار. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. وفي الحديث أن من أذنب ذنبا ثم توضأ فأحسن وضوءه فصلى ركعتين فاستغفر وغفر له. والسبب الثالث من أسباب مغفرة الذنوب إفراد الله بالعبادة، وهو التوحيد، وعدم صرف شيء من العبادات لغير الله عز وجل. فإن الله تعالى يقول: إن الله لا يغفر أن يشرك به
ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. قوله ثم لقيتني فيه دلالة على إثبات لقاء الله عز وجل. هذا آخر الأحاديث في الأربعين النووية، لكن ودنا نمر على متون الأحاديث فقط دون شرح، ونسأل الله عز وجل لنا ولكم التوفيق والقبول والإخلاص لوجهه. نعم. قال المصنف رحمه الله: الحديث 43 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألحقوا الفرائض بأهلها، فما أبقت الفرائض فلأولى رجل ذكر. رواه البخاري ومسلم. الفرائض المواريث وما يكون بعد الإنسان بعد وفاته. نعم. الحديث 44 عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة. رواه البخاري ومسلم. الحديث 45 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح وهو بمكة يقول: إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة. إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل: يا رسول الله، أرأيت شحوم الميتة فإنها يطلى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. فقال: لا، هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: قاتل الله اليهود، إن الله حرم عليهم الشحوم فأجملوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. رواه البخاري ومسلم. الحديث 46 عن أبي بردة عن أبيه عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه إلى اليمن فسأله عن أشربة تصنع بها، فقال: وما هي؟ قال: البتع والمزر. فقيل لأبي بردة: ما البتع؟ قال: نبيذ العسل، والمزر نبيذ الشعير. فقال: كل مسكر حرام. رواه البخاري. الحديث 47 عن المقدام بن معدي كرب قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. رواه أحمد والترمذي وابن ماجه، وقال الترمذي: حديث حسن. الحديث 48 عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 4 من كن فيه كان منافقا، وإن كانت خصلة منهن فيه كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها: من إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا خاصم فجر، وإذا عاهد غدر. رواه البخاري ومسلم. الحديث 49 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير، تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه أحمد والترمذي والنسائي في الكبرى كما في التحفة، وابن ماجه وصححه ابن حبان والحاكم، وقال الترمذي حسن صحيح. الحديث 50 عن عبد الله بن بسر قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علينا، فباب نتمسك به جامع. قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله عز وجل. رواه أحمد. صلى الله وسلم على نبينا محمد. اللهم صل عليه وسلم. أسأل الله عز وجل أن يملأكم إيمانا وعافية، وأن يصلح ذرياتكم، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يسدد منا ومنكم القول والعمل، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يطيل أعماركم وأن يحسن أعمالكم، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ علينا أمننا وإيماننا وسلامتنا وإسلامنا وسائر بلاد المسلمين، ونسأل الله أن يرفع البلاء عن إخوان المسلمين في كل مكان، ونسأل الله عز وجل أن يصلح ولاة أمورنا وولاة أمور المسلمين، وأن يولي على المسلمين خيارهم، وأسأل الله أن يوفق ولي أمرنا وولي عهده وإخوانهم وأعوانهم لما يحبه ويرضاه. أثابكم الله وجزاكم الله خير الجزاء، وأسأل الله أن يتقبل منا هذا المجلس بفضله وبرحمته وبكرمه وبتجاوزه، وأن يجعل هذا خالصا لوجه مقبولا عنده مني ومنكم وممن نسق، فنسأل الله أن يجزيهم خير الجزاء وأن يبارك فيهم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.